تعال طه، تعال خذ هاي اسبوعيتك، وهاي السالفة مال الاربعة بطل لي اياها، خلي تولي. بس انا متفق وياك وقايل لك ما اقدر ابقى ورا الاربعة، لان تدري عندي محل. اي، وهسه لغى الاتفاق، دوامك ينتهي بالسبعه، يعجبك اهلا وسهلا، ما يعجبك الباب يوسع جمل. انت تدري لو ما اني معتاز ما اشتغل، ابني بالسجن ويحتاج له مصاريف وما دا لحق. والله حبيبي هاي نتيجة تربيتك، انت لو مربيه صح ما كان طلع حرامي مال دراجات. والله شو تسوي؟ هذا اللي قدرت عليه. الاربعة يفيدك لو لا؟ وارجع اقول لك انا لو ما معتاز ما اشتغل، وما اتوقع انا مقصر بالمحل لو بقد شعرايه. انت ما ملاحظ روحك صاير تناقش هواية؟ من الاخير ما تفيدني. ايه هذا هو، ارد لك اياها بالافراح. وارجع اقول لك لو ما متوازي والله ما اشتغل. ممنون حجي عادل. رد لي اياها، لو بخير كان طلعت ابنك. عين السعد، بس طول بالك، هسه تلقاه على جيه، تلقاه حل من الشغل، راح يروح البيت يغسل ويبدل وياكل لقمة ويرجع. ابني صار لي ساعة قاعد هنا، حتى شاي ما جبت لي. استاذ الله يخليك، هو جبل وحميد واكو واحد سلم من عندهم، تخيل حتى ابو الشاي هججوه. والله يابا كلامك صحيح. استاذ بها مجال اسالك سؤال؟ بها امل يطلعون؟ والله بيها امل يطلعون، بس مكلفة، واذا عمك ما يدفع سلم لي 15 سنة. يعني هسه جبل عمره 17 سنة و15 سنة 32، يعني على الحكي مالتك انا يصير عندي جهال اثنين يلعبون وياه من يطلع. ها استاذ غيث شلونك؟ انا اسف خاف تاخرت عليك. ابو كفاح يا اسف، صار لي ساعة انتظرك، شاي ما جاب لي. لك انت تظل مخزينه قدام العالم، مو ذاك نسخه من ابوك، احسبها علي. لا عادي ماكو مشكلة، تعال استريح خلينا نسولف بالموضوع. يا الله اكو اخبار حلوة لو مثل المعتاد. والله اكو اخبار حلوة، بس لازم تحرك جيبك شوية. عذرا هذا الطلب غير متوفر حاليا. وانا بلا شيء ما دا الحق، ودا اشتغل الصبح بمحل مال ملابس وهسه اختلف علي. اذا ما عندك امكانية شكو داز علي؟ ابنك حرامي مال دراجات، تعرف شنو حرامي مال دراجات؟ والله ما اعرف، انا جد احاول يعني ادبر فلوس بس مقفلة، واريدها من شارلك، حتى لو توقف لي بيها وانا اقسط لك اياها. شنو داخلين سلفه؟ دعوفه بالسجن. استاذ سويها لله، بس فهمني جد ما يريد مني بالضبط. شنو اريد اخليهن بجيبي؟ ابنك كم دراجة بايق؟ لازم نروح عليهم واحد واحد، ننطيهم تعويض ونخليهم يتنازلون. ها والله سؤالك صعب. اقول لك ياسين كم دراجة بايقين تقريبا؟ هي حسب، اكو من داخل المنطقة وخارج المنطقة، بس خارج المنطقة ما حدا حيعرف بيهم، بس اذا من داخل المنطقة تقريبا 15 دراجة. سمعت يابا؟ استاذ يرحم والديك اخصم لي اياها، ايش قد لازم اتداين حتى افض هذا الموضوع؟ والله ما اعرف، خل اتواصل ويا المشتكين واشوف ايش قد يردون وانا انطيك خبر. الله يوفقك دنيا واخره، اوقف لي بيها والله ما اقصر وياك. صح وضعيتي صعبة هسه، بس لابد ما يجي فد يوم والله يباع بحالي. سهلة سهلة، موضوعي لا تشيل هم، خلينا نحل موضوع الولد. في مال لا. انت صدق تحكي لو تشاقه؟ دا اقول لك انا حاط هنا 150,000. صار مرتين تسويها، اول مرة خليتك تقصها من اسبوعيتي، هاي المرة ما اخليك تقصها. يعني شنو مثلا دا اتبلى عليك اني؟ واني هماتين مو زوج. يعني شو اتوقع منك مثلا؟ اخوك حرامي مال دراجات، شو طلعت طيار؟ دير بالك تجيب طاري جبل على لسانك، اكسر المحل على راسك، ومن هسه اقول لك شوف لك عامل. الله والله يوم عشتها لك على درب اللي يمرون، اريد ارشرش وتاني متى احبابي يعودون، اريد ارشرش وتاني. السلام عليكم. بكان خالي مو؟ اقول لك حكيم عوف الاشتياق هسه، ما جو لك فد 20 25 مليون دا طلع اخوك جبل. ها وانت منو؟ في مال الله. تعال بابا تعال دا شاقه وياك. ليش شنو انا ما ادري بوقت الشدة كلها تختفي؟ اي عبالي صديق ابو كفاح، هو انا رجعت لك على مود اشتغل وياك، يطقني الهبري. بس بقى هذا التعبان، اصبر اصبر، انا راح اخليك. تشتغل بدالي. ليش ياسين وين تريد تروح؟ والله يا عمي طه انا من زمان دار افاتحك بهذا الموضوع. انا برقبتي عائلة وابويا بالسجين واخويا نجيم طافر ما اعرف في وين، ومحل ابويا فارغ للساعة، فقلت اسوق لي كم حاجة وفتح على باب الله. طبعا ها اذا انت تقبل. كلامك صحيح، وانا ظروفي كل ما لا قاعد تصعب، منا جبل ومنا البيت، والشغل اصلا ما دا يساعد. ولو عندي امكانية ادعمك، بس شفت هاي الله كريم. إيه دعمه وخلصنا من يمه هذا. اقول لك صدق ابو كفاح، شو اخبار جبل؟ في امل يطلع؟ ان شاء الله خير. خيرك ابو كفاح، اكو شيء؟ ما افتهمت شلون يعني؟ والله ما اعرف شو اقول لك، بس والله ضاقت. وهذا طفل عمره 17 سنة، يعني مو مال يضيع عمره كله بالسجن. شو اسوي ما اعرف، وجيت عليك. خليه يتحمل غلطه. والله انا هم كنت اقول هيك، قلت انا اسلمه بيدي، بس بالاخير من قال لي كل شيء سويته على مودك من ورا عمه، ما اعرف اموري كلها تخربطت. مستعد اسوي كل شيء بس ما اخلي يوم واحد بالسجن. شوف طه، من الاخير اللي تريده شنو؟ 25 مليون، والضمان اللي تريده على لسانك. 25 مليون؟ متفقين. بس شنو الضمان اللي تريده؟ ساعة بالوحدة بالليل، شبيك متوازي؟ انا اعتذر اذا دبرت لك الفلوس اليوم، تقدر تطلع جبل باكر؟ ايه يطلع. العالم تريد فلوسها لو تريد دراجاتها. حكيت وياهم وقالوا ايه اذا ناخذ تعويض نتنازل. الله يبشرك بالخير. وهاي الفلوس جبت لك اياها 25 مليون، نحسبهن هنا لو جوا؟ خذهن وياك وباكر نفتر عليهم واحد واحد نرجع لهم فلوسهم. متفقين، والف رحم الله على والديك، وانا اسف على ازعاجك مرة ثانية. الله وياك. يا الله بداية موفقة ان شاء الله يا رب. ليش هيك يابا سويت بروحك؟ تالي ما تالي انت رحت، عمي طه راح، وقيت بس انا. وكان عندي بس هذا المحل، هو مصدر قوتي بهاي الدنيا كلها. وهسه رسميا صار مو لي بعد. اخ جبل سويت بيه، وين رجعتني؟ هسه أنا هذا الموضوع محيرني، شلون انطانا افراج؟ والله حميدو ما ادري، بس يمكن الله لطف بحالنا. حجي نبدي بداية جديدة، وهسه انت ايش راح تسوي؟ راح تروح لابوك لو لا؟ حميدو يا عين اواجه لابوي فوق ما خلي سمعته بالاراضي. والله ما ادري. الله يرحمك يوم. ها حميدو وجبل، الحمد لله على السلامة يابا. لك هلا حكيم، هاي جابك هنا؟ لك والله أشرقت وأنورت، مكانكم كلش خالي، بس فهموني ليش سويتوا برواحتكم هيك؟ حكيم رحم الله على والديك، اقعد سولف لنا ابويا شلونه، انتو شو اخباركم؟ ايه اسولف لك. ابوك خوش رجال، ما يستاهل اللي سويته بيه. وهسه وين يشتغل؟ يشتغل عامل يم اللي يسوى والما يسوى. اخ راسي شلون؟ اقول لك جبل انت شبيك؟ شو مو على بعضك؟ ايه باع محله في سبيل يطلعكم. ما يستاهل والله. زين اقول لك وين دا يشتغل هسه هو؟ هذا بربري وهذا فيكتوريا، شوف شنو اللي يعجبك. اريد شيء على ذوقك. صارت تدلل صديقي. حقك باع علي بهاي النظرة، بس اوعدك كل شيء خسرته من وراي الا عوض لك اياه. ورحم الله والديك عمو، وهذا فضلك ما ننساه.